هذه خاوتي شحال دير؟ هذه الجولف هذه في الجزائر لقيتها دير 800 مليون 900 مليون، وهنا شحال تسوى؟ هنا تسوى راه 25000 اورو، راهم مخفضين لها 24888، 25000 اورو. نطلع لو كان تشونجي الاورو بسعر البنكه تجيك هذه 375 مليون، 375 مليون تجيك هذه. وفي الجزائر قلت لك يبيعوها 800 900 مليار، مليار و100. مهابل مهابل انا نشري طوموبيل بمليار كيما هذه، اقسم بالله ماني شاريها. نروح نجيب مرسيدس، نروح نشري فوكس فاغن، فوكس فاغن مليار، والناس يقول لك والله غير شابه هايلة. من هايلة؟ الالمان ما شراوهاش خاوتي، الالمان ما كسبوهاش يا صاحبي، هو يقول لك هايلة. ما على باليش انايا حاجة اللي ما هذيك ما فيهاش الساع. المهم كل واحد ربي يسهل عليه ان شاء الله.